vacanciers هربوا له جوج قروده في القعدة في ال secteur ديالنا، وتكلف به عزوز. وهذا 100 درهم 100 درهم. واجي تشوف واحد الصيف، عباد الله، مدوزين السيوفه في البحوره وفي les piscines، وحنا بنضادرو ومزبطين ورابطين التريكويات في راسنا والسطوحه وتابعين القروده. وصل شهر 9 ما شديناه. ايه لي هادي عزوز، هادي شوف، هادي يبقى يبكي بالضحكه ديال الفكره. كنجبدلو الارشيف السي محمد. واحد الصيف انا وعزوز اخوتي، درهم لا، ولاني سعداء، عرفتي، في اوج العطاء وبراهش، مازال داك النوع اللي ما كنتصاحبو ما والو، باغي نتصاحبو، باغي نحبو، باغي، ما لقيناش معاه. من الصغر، راكم كتعرفوا الصغر، الكبت، كلشي، ما كتاكلش مزيان، ما كتلبسش مزيان، ما كتكويش مزيان. المهم اي حاجة شي مال في هاد الدنيا ما شبعانينش منها. كتعرفوا بحكم التسعينات وكذا، تازا وفينو في ال secteur القعدة كي كنا كندوزو الصيف. كنوضو في الصباح، كنمشيو للعين لواحد الجلسه، كنعومو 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 كنعومو، على ما كتخروط كنجيو في حالاتنا. كنجيو جايين مع داك 10، كنجيو كندخلو للدار، كنعاودو الفطور، كنخرجو كنتكاو في ال secteur. كدوش، كتخرج كتوقف في ال secteur، كاين بالما بارد، كدوش، كتخرج كتوقف في ال secteur وتبقى حاضر اللي جاي ماشي جاي، كدا كدا، طاق vacances، كدا، طان طان طان. المهم هي هادوك الدراري جالسين داك هكا، كتعرف الصيف هكا. دابا كنعاود لكم المقدمات، الصيف كي كندوزو انا وعزوز داك الايامات ديال التسعينات. السروال تجي مقطع ومدايرين له شواش مقطعين وكذا، تيشيرتات col V هكا السوق ولا كبير عليك وجالس، وشي صنداله هي شاده بالسلك وكذا. المهم الصيف ها انت مفاطح، كتجي الوقيته ديال 12، كتدخل كتلقى الوالدة دايرة فليفله مقليه، الفريت مقلي، الدنجال مقلي، إيه القلي إيه القلي، ولا السردين ولا الشلاضه. كتراجع داك الحياة عمرها تنسى وعمرنا نعاودو بحالها. كتقسي اللي كتب الله، واحد المذاق فيه واحد البركة وواحد اللذة وواحد، واخا داكشي بسيط، فليفله مقليه، الفريس مقليه، شلاضه ومطيشه مقليه، راكم عارفين الماكلة الصيف. كنعسو خوتي، داك الوقيته د الغدا، طق طق، كنوضو مع داك 4 د العشيه. 4 د العشيه شي petit match، petit goal هكا، كنلعبو كره، كنحرقو هكا. كنقول لك هادشي حيت كنا صغار من الجد، حتى كتولي فينا الريحة د العرق نيشان. هي هاد كضرب 6، كيبقى يتبرد الحال، كنجلسو كنبقاو نشوفو الدرامي وكذا. حنا مازالين براشي، كنشوفو داك تاع الدولة، بانت شي لعبه تديها كذا، راك كتعرف الحومه. المهم هكا هذا هو الصيف ديالنا، ما كاين لا صفر لا اخر. واحد النهار اخوتي، المهم ناشطة ودخلوا vacances بزاف، وكنتكلع كل ليلة عرس، كتسمع عرس هنا عرس هنا. كانوا الزواج شحال هادي، كانت النية اخويا، vacances كانوا كيتزوجوا، العجلات كيجيبوا العجلات، الدفوع كدا، وحنا كنا مسالين كرنا انا وعزوز. الدفوع رحنا فيه، العرس رحنا فيه، الكنازه رحنا فيها، اي حاجة اللي فيها اللامه وبزاف د بنادم تاعنا رحنا داخل، حيت ما كاين ما يدار، كان l'ambiance. ايوا شنو غادي نقول لكم اخويا، شنو كنقول لكم اخويا؟ هي كنجلسو اخوتي، واحد ال vacancier كتجي لل secteur، عرفتي، هي مجوجه ومطلقة وعندها بنتها صغيره، وجات بواحد الجولف 5 في الوقيته ديال الجولف 5 الدراري، جولف 5، ستوباس مدورين كدا، ودايره من فوق داك porte-bagages، دايرة داك كي كيقولوا له داك واحد اللعيبة كيهزوا فيها، كيديروا فيها vacances، وكدور بها الصيف كامل، عرفتي. وجات حبست وحنا جالسين انا وعزوز يا خويا، ونزلوا كيدرعوها واخوتي، وجاو نزلوا العيالات وكيبوسوا فيها. شحال هادي vacances، حيت كيجيو راه شي حاجة، وكيبوسوا فيها وتدرعوا، دايرة الذهوبات يا دينك، راك كتعرف داك vacancier كبيرة ومازال شادها المراهقه، الذهوبات وكذا. وانا وعزوز يا دينك درهم لا، طالعه لنا الدنيا، فكرنا التردوري وصلنا حتى لهنا، ما كنحسنو ما كنق وكنديرو داك. ودابا ونفس الحلم انا وياه، حنا vacanciers دايرين في واحد الدرجه، ومرة مرة كيحزق عليا وانا عاوتاني، فهمتي، سكرانين غير بالحزاق ديالنا، وجالسين كنشوفو في داك المنظر وسهينا، شي ما كيهضر معاش. وسلمت عليهم بالواحد وتدارع وكذا وكذا، وطلعوا للدار وبلعوا الباب، وبقينا كنشوفو في داك البلاكه الطوموبيل د فرنسا، وكنديرو داك ها على زهر الخرا وكذا، كتعرف. واحد شوية كنسمعهم عاوتاني هابطين في الدروج، طن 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 طن. هبطت وبداو كيجبدوا ها القهوه، ها الحوايج، ها السيكان، هكذا. شوية كتجبد واحد ال cage فيه جوج قروده. وانا درك قال لي القروده، القروده يعني منين جابت هاد القروده جمي؟ ما عرفت منين جابت واحد القروده جمي، ما نعرف. جوج قروده ودايره واحد دايرة له البابيو، وحده دايرة له داك المساك، قردة وقرد، ودايرهم في واحد ال cage باينين، فهمتي؟ وامها بدات كتخرب الضحك، قالت لها عاوتاني منين جبتي هاد المصيبه؟ قالت لها هادو راه مربياهم الله يعمرها سلعه وكذا وكذا. واحد خلا شوية بحال اللي حمق كيكمل الكيف، كان ديما كيكمينا مع الكيف، مشى ما عرف كيف فتح ودابا جاب الله داك النهار كانت رابطاهم في ال cage ورابطه القرد مع القرده. دابا محيت طلق، محيت فتح لهم الباب، نقزو فرطو فرطو، مشاو كينقزو. عزوز نط صوت عليهم، باف على كرشو، دف كيشد. ابي الله يا خي وانا مرت، دار واحد اللقطة مقوده عزوز، فهمتي؟ وداك الفاكانسيه تزعطت فيه، واخا حنا براش. كيشدم داك هكا بشوية بشوية عليه بشويه، قال لك انا غادي يهربوا وكذا وكذا. شدم هذاك هكا، عطاهم شكرا اخويا، شكرا، الله يسهل عليك، الله يحفظك. وهضرت معاه، قالت له واش تحمق؟ واش هادو كيطلقوهم راهم يهربوا وكذا وكذا، ودخلوه. جليلي كيديرها كامل، تكرط من هنا، قال لي على الزهر الاخرى، وحيد العظم ديالو بدا كيبان مع الطنجر. قلت له انت كطير، خلي الخرا يمشي. قال لك حشومه وكذا، راك كتعرف دايزين. بقينا قصارين، كنتعاودو كنتعاودو. وهذاك الصيف يا خويا داك الجهة بقينا يا خويا في داك الجهه، عرفتي شحال فيها vacances؟ وكانوا العراسات وبالليل الشطيح، وكنصبحو ونمشيو نعسو ونجيو نتلاقاو في العشيه. واحد النهار تجمي كنصدقو واكلين المعجون انا وعز، شكون عطاه لي؟ خاي صايب واحد المعجون، صايبو هيليلو، فهمتو؟ طق طق كلاه وعطاني واحد شويه، قال لي ما تكثرش منه راه يحمقك. كنمشي انا كنعطيه لعزوز، وعزوز عاد لعب كره عرقان، قبطو دار له، قال لي واه فيه اللوز، يمكن فيه اللوز، وا اللوز وا ويديرك داك المعجون وكيدير لك هكا كيخليك صاحي واحد الوقت، كيدير لك كيطفي لك الذاكرة والبصيره. مشينا جمي، هو مشى دوش ما كان لاعب كره، بقى في الدار، وانا جيت لكي سميتو، جيت للدار فقدتها فقدتها فقدتها، ما بقيتش عاقل شنو كاين. والله خوتي الا تسالوني، بغيت نلبس ال classe، بغيت نلبس ال classe داك النهارات، واحد العرس تما قلنا زعما نضربوا ال classe. والله خوتي الا لبست ال classe، خيس لبست ال classe، سروال بال classe، وكنت لابسه وتحددت واحد القمجه ديال لبسه مع فيها راي جاية مخططه، علقتها بحال هكا ودخلت وشفت خربقت الدراري. normalement خصني نحسن وندوش عاد نلبس. لبست السروال كحل والقمجه حطيتها وقلت ندخل نحسن، ودخلت كنحسن في الطواليت على واحد المراية ديال rétroviseur ال R4 كانت عندي ملصقه في الحيط، وجالس كندير كنصايب واحد ال bouclier طنطن ولابس السروال. ساليت، قبطت السلط الماء، بديت كنكب عليا بالسروال بكلش. قسما بالله خو وشدتني الغمة مع واحد المراية ديال rétroviseur كتبين لي وجهي طويل، وانا جالس كنحسن، وتجرحت واحد الدم وكذا، وبدا كيبان لي بحال اللي تخسرت. وفي الطواليت يمكن تقاسيت، حتى في الطواليت كانت قديمة عندنا واحد الطواليت، يمكن تقاسيت ومع المعجون والصهد ويا دينك تخربق تخربق تخربقت، وكبيت عليا الماء وداك السروال فزك، وقلت شنو كان خرايا انا وكذا. خرجت يا دينك الفوطه عاد خاصني نقلب، كنت الضرب الماء، وقبضت الفوطه مسحت بيها ومسحت بيها الارض ومسحت بيها الطواليت. كتشوفني الوالدة صنداله اللي هنا على ما فرب، زادت تلفت لي البصيره، هربت للسطح جلست كنت كنقول يا ربي غير نصحى، يا ربي غير نصحى، يا ربي غير نصحى. والله خوتي لا شي جوج سوايع وانا هكا، يا ربي غير نصحى، يا ربي غير نصحى، يا ربي غير نصحى، يا ربي رجع كيما كنت، يا ربي يا ربي رجعي كيما كنت، يا ربي رجعي كيما كنت، يا ربي يا ربي. واش داري لهاد الخرا هاد المعجون؟ يا شوية جمي وكنسمع الدرب كامل كيغوت راهم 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 بجوج راهم بجوج. انا شنو قلت؟ راني بوحدي، ياك ما انا وعزوز درنا شي motif ولا؟ قلت ياك ما كيقلبوا عليا يعني. وصاد الدراري، عرفتي واحد الشمس مقوده دايرة نضاضر بنت القحبه، كتبان لك الشمس دايرة الرايبن ودايره داك هاج مشاخده المصداقية. وعاد نشعل شي كارو 500 لاجل باش يشخد مال ال live. البارونات هاد النهار يمكن اثنين كيبقاو في الاعالي البحار، كيبقاو مستاسيوني لداخل. يا راضي الخرطي مصداقية. الله ينصرك على من عادك. امين امين اخويا امين. وانا كنركب من السطح ما شفتهمش كيهضروا عليا، انا كيهضروا عليا كيديروا راهم دازوا من هنا، وكتبان لي داك الفاكانسيه شعرها مشعكك وقبطه واحد داك، عرفتو داك البيجامات اللي كيلبسوا vacances في الصيف بزاف، كيكونوا كيديروا شي 400 ريال ولا فيهم كدا بحال بلوزات وبالحفا، وكتجري وقداش عندها واحد الموليات. oh là là، oh qu'est-ce que c'est que ça، oh my God كدا فاط من. قلت مال هاد الاخر عاد حيد داك السروال اللي فازك، ما بقى لا توب لا خرا. تختلت للوالده، مشيت هزيت واحد الشورت بلا slip بلا والو، ضربتي الشورت هكا زيرتو بال slip باش ما يمشي شي واحد يهبطو لنا، ولا كتعرف داك ولاد القحاب في الاحياء الشعبية كتكون لابس شي شورت كيهبطوا لك. زيرتو داك، لبست واحد ال sous-vêtement د اليدين وانا رقيوق بحال راديو الصدر. وكنجي خارج جيت مخطل طن طن، ودابا انا طاير بالمعجون، ولكن نفك الله دار داك القروده هربوا كدا وداروا داك المشكل، هو اللي نساني على الطيارة د المعجون. كنجي خارج كنشوف عباد الله يدينكم مع مطنطن بالمعجون والغوات نايض وكدا. قلت نمشي نشوف عزوز ندبرو على كرنا نمشيو داك الفاكانسيه حنا نشدوهم. لا مشيت دقيت على عزوز وعزوز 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 وعزوز، وسمعتو داخل دار اما دابا انا بحيت بديت كناعس. لا لا شتي انا بحيت بديت كنهرس الباب، كندير له واحد الساعة واحد الساعة كندق هكا، هو راه شاده الطيارة د المعجون بحالي، حتى انا راه وقع لي القبيح في الض، حتى هو شاده وطافي عليه الضو مغمي وجالس كيعايني الطيارة طير باش يخرج. وبحال بقيت كنهرس عليه بحال اللي درت له الضجيج، فهمتي، بحال اللي صدعته وخلعته كنهرس هكا، هو جاب له الله حمق كيسمع داكشي دار له وافا. الله يرحمها امها مسكينه مسحتني، قالت لي مالك؟ قلت لها عزوز، قالت لي راه في البيت اللي كتدخل. قلت لها كتغوت، دار لي شلت عليه الضو لقيتو جالس ومغطي. خاصني شي كون كان شي كاش نوريكم كي كان داير، جالس جالس وحط عليه كاش هكا في السطح دايرها، وخريب يبكي باغي يتفك حيت شلت عليه الضو. قلت قال لي شكون دخل البيت، شكون دخل؟ قلت له يا ناس عليت له، قلت له يلاه راه هربونا القرود، يلاه اش دار لي؟ دابا داك المعجون مقود اصاحبي، جمي ما ننصحش مي اللي كياكل المعجون والله الا حمار، والله تتمرض راسك. حنا كنا مرضنا نعسنا في الطبيب اصاحبي يا ربي، ولقيتو جالس مغمي وجالس دايرها وما مدوش ما والو، بالعرق ديالو كورة وشداتو الطيارة، فهمتي، مع كلا هو عرقان مشى لصق له في المعدة، يمكن بقى له هكا وطلع له الراس. قلت له يلاه راه هربوا لنا القروده كدا تدبر علينا كدا نشدهم، لا راه القعدة كاملة كتغوت وكدا. دار لي، قلت له شوف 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 حتى انا راني بحالي بحالك، انا والله الا مغلب على مواه، يلا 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 ها هو يطيحني حتى انا كواكل. قلت له والله الا مقبلت وانا كنبكي ونشكي في الدار حتى انا. قلت له باش تغلبوا نوض دوش، نوض دوش لمواه. كينوض كيدوش بالماء بارد وجاتو داك الرشا. قلت له مالك؟ جاتو الرجفة البارده يا دينك في الصيف، بدا كيدير. كنوض كنطلع كنجري ما قلت شي كاس داتاي سخونة خالتي كنعطيه كاس، سخنت واحد البراد الصباح اتي الصباح كنسخنو له بحال الرجا، هبطتو له بديت كندير له كنقولو القروده وهكا كيهضر قسما بالله. الطيارة جاتو الرشفه وبدا كيدير بحال القيطار، حق الرب الا بدا بحال style القيطار بحال والو. والله ما طلقت منه حتى انا فيا الطيارة، ولاني حيت شفتو هو اكثر مني بحال لي انا صحيت وبديت عليه بالسقم نوض نوض وكنرشو بالماء. قلت له والله ما توقع لك شي حاجة، هي لبس الشورت والتريكو وخرج، لبس الشورت والصنداله وجا خارج قال لي هنا نوقفوا صافي اخي حكيمين. قلت له شوف راه الحرارة دابا وانت غادي تسلقي داكشي اللي تسلق. وبقى بحال هكا كيدير في الدرب داك ها ها. وقال لي هاد الزنقة علاش؟ قلت له القروده راه مهربه صاحبي، خاصنا نهضروا مع الفاكانسيه. واحد شوية كيجي دايز واحد الشيباني كاين في حطابه، راكم كتعرفوا داك عنده شي 96 عام ومازال كاين في حطابه. وقف معانا عزوز، بقى داير فيه داك ها. قلت له عمي ياك لاباس، شنو تما؟ قال لي وليدي راه مشي قروده راه ملي محيحين وكذا. قلت له واه، واحد جوج قروده راه مهربوا وكذا، راه من الناس واحد الفاكانسيه. قالنا وليداتي ما تنعسوش. كيفاش ما نعسوش عمو؟ علاش عمو؟ حنا معجبني خويا، لاباس عمو؟ واش انت يا حمق ولا حنا حماق؟ قال لي كيفاش انا حمق؟ انا كنهضر معاك وانت كتقول لي انت ما نعسوش. كيفاش ما نعسوش؟ واش حنا كنتسارجا ولا؟ عزوز قال له عمي سير تمشي تقود، الله يرحم الوالدين، راني واكل المعجون وطير الله. وليداتي انا راني جاي ننصحكم. شنو عمي؟ يلاه نصحنا دغيا الله يرحم لك الوالد. ما هو مازال داك النوع اللي كيلعب الضامه وكدوز شي الزك كيبقى يشوف فيها، واخا عنده 96 عام، عرفتي نيفو كيدير وطابا كطلع له التنان وكيدير وكيطلينا القهوي، كيرمي الخنين قهويين، مازال عقلو فكر. قالنا قلت لكم ما تنعسوش. قلنا له واه علاش ما نعسوش؟ واش كاين شي عرس ولا ما شنو؟ واش زعما شنو واقع؟ واش غادي يجي كراندايزر؟ قال لك لا، القرد القرد خطر. وعزوز دابا بحال اللي طار منه داك شوف. قال هذا الخرا هذا، واش حنا هي؟ قال له عمي واش حنا اللي كنبانو لك في هذا ال secteur هنايا؟ انت جاي لنا تقولنا ما نعسوش والقروده خطر. وليدي وراه القروده خطر، وهادو عندهم رطب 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 هادو. اش عمي؟ وحنا قلنا هاد الخرويك ما عرفنا واكلين المعجون، جالس كيدير لنا في الطيار. قلت له عمي هضر من النيشان ولا سير تقود، ما طلعناش شكرنا الله يرحم الوالدين، ودرك سير تمشي تقود في حالاتك الله يرحم الوالدين. عاوتاني حنا معجلين، هو كيقول لك ما تنعسوش، القروده عندهم هادو رطب. دار لي والزمر والزمر والقرد. القرد الا دخل للدار وعنده هادو رطب وانت ناس. عزوز بقى دايرها وانت هنا جمي. قلت من هذا ما بنا له حنا ولا؟ قلت له زيد. قال لك عندهم هادو رطب، الا دخلت للدار كتمشي للكوزينه. وانا درت عزوز زيد. قال له عزوز زيد. قال له كتهز جنويه. قلت له عمي وحنا دابا حنا ايه وكذا. قال لك ما تنعسوش، القروده هاربين، راه غادي تدخل شي هذاك راهم يذبحوا شي واحد. كيفاش هاد؟ قال لك عندهم هادو رطب كيتمشاو ما كيتسمعوش، انت ناعس تمشي تهز الجنويه دي تهبط تكيها في فمك تمشي، ما دي تدي منا لا حق لا بر. عزوز قال لي والله الا عنده الحق بالرب، والله لا نعس. وشوف جميع العصيف كي داير الناس في اكادير ومارينا وكذا، وحنا حاضينا وكيخلعنا من جهة القروده. كنمشيو انا وعزيز. قال لي والله الا داك الشيباني لا مقود. قال لي والله الا القروده ولاد القحاب. قال لي والله الا دير امهم عندهم هادو رطب. اصافي تفورما تاع عزوز. قال لي عندهم هادو رطب والله ما كتسمع بالله فعلا. قال لي انت في الافلام عمرك سمعتيها كدير الهس. قال لي بنات القحاب القروده. كنجيو ماشيين، يا خاي حنا ماشيين ويا داك الفاكانسيه طارت على عزوز. اخي الله يرحم لك الوالدين، انت notre fois اللي كنتي شديتي هذيك النهارات الله يحفظك، راه مهربوا لي، راه دخلوا لداك السطح وكذا. قال له شنو ندير؟ كدير للصاك ها كتجبد 200 درهم. قالت له ها انت وصاحبك جيبوا لي القروده. وقال لها خالتي دابا خاصنا نهضروا مع هاد مول الدار ونشوفوا. المهم شد داك 200 درهم دار ليها القهوات بانو وكذا، بلا واحد السنيزله عنده هكا. قال لها صافي حنا غادي نقلبوا فين دخلوا. والناس بداو علينا ها بحال البومبيه د القروده، بداو علينا دخلوا هنا. كنمشيو دابا واحد الثالثة فيها ال troisième étage، كل طبقه بوحدها. كندقوا في داك السفلي، السلام عليكم السلام، واحد القروده راه في السطح، واش ممكن نطلعوا؟ قال لك اخويا السطح مشروك، خاصك تهضر مع هادشي كامل، وراه الاخر هو اللي مكلف. الثالث كنطلعوا للثالث، كيخرجوا الناس اصاحبي مصيفين وعايشين وواكلين مزيان. كتخرج شنو؟ راه كنقلبوا على واحد جوج قروده هربوا لواحد المراة مسكينه، راجل كبير كبير تشوف راجل. قال لك اخي طلعوا. كنطلعوا ما كنلقاو لا قروده لا والو. وطلعنا للسطح داك والسطوحه يا خي قداش ولا فيه راه هاد القروده. كنهبطو كنصبرو داك المرا. قال لها شوف القروده ديالك غادي يرجعوا، ولاني مسالة وقت. قلت له كيفاش مسالة وقت؟ قال لها الشريفة راه واش كتسمعوني ولا حابس ال live؟ ما عرفتش اجمي، ما عرفت مالكم والله العظيم ما عرفت. انا دابا ماشي عليكم نتوما، دابا راه حيت ما كيبقاوش يطلعوا les commentaires كنقول ال connexion ما كايناش، وراني كنحمق كري بوحدي. ودخلتنا للدار مسكينه، حطت لنا المسمن وحطت، صافي دبرنا على bricole في الصيف. صافي كنا غادي نبقاو نقلبوا حنا على داك القروده، صافي درنا معاها التوقيت، غادي نبقاو نقلبوا من 8 الصباح ل 10 الصباح، نروحوا شويه، نجيو نقصيو كذا، ندوزو لعندها تعطينا شي لعبه الا خاصاتنا ونمشيو نقلبوا. قال لك والله خيله موالفاهم وكذا، وشوف بلاصتهم، شوف ال cage ديالهم، شو هما حتى هي ولا امها قريدة بنتي مشاو. هي بحال جابت لها القهوة وكذا، هي ما عندها غرض داك القرد، وبانوا لنا خارينات تما. المهم زندناها مسمن، دقدقناها قهوه، حليب، اتاي بكرواسه، دقدقناها نيشان. خرجنا، قال الله نمشيو شي بطاقة الكاله، كنمشيو كنديرو الكاله، وبقينا زعما رحنا خدامين، رحنا بالسن اللي كيدوز. ما بانولكش واحد القروده، واحدة دير بابيو والاخرى دايرة الكرينه، لا والو اخويا لا. بقينا جالسين تما، شنو ولينا حاضيين ال vacancier. هي ما خاصهاش تشوفنا جالسين، حنا جالسين في واحد ال secteur كتبان لنا الدار، وهي واخا تخرج ما تشوفنا. فين ما كتبان لنا خرجت، كنوضو نصايبو الوقفة ونجيو كنجريو، كنقولوا لها راه عاد قالوا لنا دازو مليح، راه خربقنا داك ال secteur لتحت. كتجبد مسكينه 200 درهم معاكم، كنهبطو زعما حداها، يلاه يلاه عزوز القرود راه قرابين يهربوا، راه قريبات باش نرجع. وحق ربي لا حتى شهر 9 وحنا كنقلبوا على داك القروده، والله لحد الان ما بانوا داك القروده، ما عرف فين خرجوا ولاد القحاب. وجبدنا منا شي 60,000 فرنك يا خويا اللي جبدناها منا، والصيف كامل وحنا كنقلبوا على القروده. وعزوز قال لي هاد ال plan واعر هذا. ولدابا لدابا الدراري، لدابا داك المرة تلاقيني راه كبرات وكذا، والله وتشوفني تيقتلها تتبوت بالضحك. وثاني بحيث كبرنا ولينا، بحيث دازت الوقت، داز سنين وسنين، كنا كنكونوا انا عزوز كبار وكنجي كنسلم عليه، يقولوا لا شنو، واش شي bricole عاوتاني قلبوا على القروده، نمشيو نزيدو نقلبوا عليه. والله الا دازت واحد، وشوف اخوتي شحال معاهم دازت في الشتوى، شي واحد شافهم في واحد الحومه اخرى فوق واحد السطح. وشو شحال داز الصيف المهم في الشتوى ديال داك العام، داك الصيف تسالى ودخلت الشتوى، وشافوهم في واحد ال secteur اخر. جبدت الهضره، قال لك راهم تما بجوج بهم، ما عارفين راهم معشين. ايام زمن لن تعود والله العظيم. ايوا اخويا عزو السخط، حيت ما شدك، كون شديناهم يا اخي والله تدبر علينا بشي 1000 درهم. عينا عينا. واحد النهار عاوتاني داك الايام قال لي غادي ناكل غير شوية المعجونه جمي. داك النهار انا طرطرت، قال لي حق الله الا شدت الموت، قال لي ما غادي نبقاش نديباسي بزاف، قال لي غادي نزعم شوية نبقى ناكل، ماشي ناكلو في دقه واحدة. لا، قلت له دبر راسك اخي، انا ضربتها انا طاير، وهو حتى هو طاير، واخا واكل شوية وزاد واحد شوية زدتو لهم حيت ما دار والو داك شويه، قال لي زيد نطلع الى دوز. وطالعين كنقلبوا على القروده في السطح، واحد السطح انا نقصت درت الدف وجبتو فوق هكا وجالس كنقلب. قلت له مد يدك عزوز، لقيته مربع وجالس، قلت له مد يدك نطلعو. دار لي بعد كنت كتشد الطيارة صافي كتبقى فيها الحركة صافي.